أسعد الله أوقاتكم بكل خير. معكم عماد أبو صقر. وصلنا اليوم إلى إحدى الأماكن الجميلة الجبلية في ربيع 2023. كما تشاهدون هنا الجبال والربيع الجميل الأخضر. جينا اليوم بدراجتنا الاستكشافية هذه عدة محطات في هذا المكان الجميل وأماكن أخرى وسط الجبال والسهول. كما تشاهدون جمال المنظر. هذه المنطقة تسمى منطقة الجبال التسعة. الجو رائع جدا، عصافير، زغزغة العصافير بالإضافة إلى الورود كما تشاهدون مزروعات الجبلية في هذا المكان. يوجد أيضا السهول والجبال. مع تحيات عماد أبو صقر وسط الجبال في ربيع 2023. دمتم في رعاية الله.